أبل حلفة راستا بناي حنت معلتكيكا قلعة كم زولدة إتها زولدة لا أفكاري تدما نقسنت كم زسنفا بنقسنت كم تتهلل كسيل دمو دقا نابلت كم تقاويو قلعة قديفاتلو راستا دما لبعويو عقل غيرو كم زتصاورا رينا نيرنا كرات حواتي سلام تيرساخي نايزي channel الخطاطلتي كمين لهم اللي دحنا دهم سهم زلهو هيوي لايك channel أنا سلامي إكزابير مسكن كم تاني سلام زلهو صمدا سلام تكون لي ناي كل كيزة تمنيتايو نايزي channel بيسوز خونكم كمتي كل كيزة تكور لي مبرتاعكم أي فليني نايزي channel بيسوز خونكم دمو لايكنا سبسكرايب بمقار بيتسوكونو كلكم فتو كلات حواتي إنا لما أنتي أبل حلفة راستا انتي قطمو كلاي كفال قدمين كلاين حيزالهم مزيانيرا انيهلهم دما سالساي كفال حيزالهم مزيانيهم راستا بوزا حلافنت زيشكاملو او تمرت اوان حلافنت ولاد زيشكاملو حيالنا تصوار ابو يونيو سالساي كفال كما يخون مس افكاريتو كرانا دو يخونو ويس كفالا ليوم زبل حبيرنا نوري يخون نابا كبركمي كسامي جرشا حاوركم نصنحكم لايك مغبار دمو ايترسو انا صريتكمون ايفليدني كرات حواتي راستا دحري بزوح ጭንቀት ولا حنتي أمراضي كم زيولو بعلو زجبرا بعقلين بتعجستن كسجرو كم زلون كساكلي أمراضي زركب دما تسميمو مساك صنح كم زلون مسنوسو تلازبه بزي أقات دما ناي سراح عدلات رخبة جيزة انت ألو هزان سونا قوال راستا انا قوبوزات مزات عبسي حدي حراس دحري سلستوارحي جدن سريحا كتأتو كم زلو أيوز نقارا بزي مسرت نسا كتسرح سلازنبرا سريح أول ناينقوه سرح أول ناينقوه سلازنبرا نسونا ناب موعاوعي ناب موعالي هزانات كوسدوا راستا نقوه كأتوا عدي أدما نايمشت كتوصا تسمامعو انت خوانا قداي قطبا كابعا أمام نلعلي كم زخون أي تردو من كم سممع مسرد دما نسا سرح جميرا راست أون أبتر في جيزو قروب ساعتات إنا سرح قوالهم أون إنا عليو بهيوتها إلهم تتحزوا انت خوانا كراي جزا ناي قوالهم كفليت أسفيزا كوم أون ناي إلكتريكن ماين كالي تأكيبو مسمزة كاو جبوهم ترفي سأنو وغناتو زستو على راستا انتاي كمين خغورو كم زلوهم كم بحديش كوف إلهم كزاتيو كم زلوهم نقرا راستا أتأنكو فتح وينا زترايتو نجيزو تمرتي دو كابلمو نساق والعا كتحيز نسدما مسو ساعات ساريحو أفكاري تنقالن كألي إيو انت خوانا نزي خجبر انت خوينو كم حدش سرح خدالي نيروا أفكاريتو انت خوانا ونقوام سرح سلازلوا نحطو كمزي كتب الإيام اللي ساتلو سمع أنا سنكلت دي نسخة سريحة تبلعني أنا أبقزا مسكو العاقو عيلا يدلني دحار كعا نزي سرح زي كخسرو أيدلن إيه كحجز إيه انتي الخاقنا تمرتي قدوفو سراح خمس ألقا يخيل إيه تسرح بمبال زي تتوبيو ملسي هيواتو راستا بزي كونتات أزي تقرمه حزن دما والعام حاز كندزي تسألو مبردو قوال إيه بمبال وعيو نوعلو حجتات العالم انت خوانا قوال كوينات سبقتو قوالو كوا هيواتني ليفل ملس دما وعلو ملسو بدحري بزوح وراد دايب راستا حزرات قطبا كقاطمو نغرو كاب تمرت نجيزو دو كبل والسنة كام وساني مسرد دما مس ممهرو بمرددا كونتات نغرو تمرت دو أبلو راستا أبتي أبتر في جزء زسرحلو زنبرا مكفافلي تكال ملو ساعتات كبو وزخولو انت خوينوم حتى تأمو بزي حتون رئيتون تقبلوه أفكاريتو سراحة ناينقو سلا زنبرا راستا دما نايمشت سرح جمرا بزي مسرت قوالهم أتاوتاتهم ريقهم كلو زيتاتهم تماقيلهم إن خفلو لحان زخوان هيوات كنورو جمرو انت خوانا حجيون أو قداي موسى قدام مشت زي مرددا تفترا
እንተኾነ መውዓሊ ህፃናት ነፃ ኾነት ራስታ ሒዝዋ የርፍድ ንሳ ድማ መፅያ ተቐበሎ። ሓደ ዘደንቕን ዘሐጉስን ነገር ተፈጠረ። ራብዓይ ክፋል ይቕፅር። ኩራ ተኸታተልተይ ሎማዓንቲ ሒዘልኩም ዝመጻኹ ራስታ እንታይ ገጠሞ ሳልሳይ ክፋል ነዚኣ ትመስል ነይራ። ክሳዕ መጨረሻ ሰሚዕኹማ ክትኮኑ ወይም ክትሰምዕዋ ተስፋ ይገብር። ሰሚዕኹም ሃናፂ ርእቶኹም ኣይፈለኒ። ከምኡውን ናብ ትፈትዎም ማሓዙትኩም የዕርኽትኹም ላይክ ሸር ብምግባር ኣካፍልዋ ኢኹም። ብዙሕ ትምህርትና ጠቓሚ ነገር ዘለዎ ኣብ ሓቀኛ ዛንታ ዝተመርኮሰት ዛንታ እያ። ንትገብሩለይ ምብርታዕ ብጣዕሚ እየ ዘመስግን። ናይዚ ቻነል ቤተሰብ ዝኾንኩም ከምቲ ኩሉ ግዜ ትገብሩለይ ላይክ እና ከምኡውን ሃናፂ ርእቶኹም ሸር ምግባር ኣይትረስዑ። ቤተሰብ ዘይኮንኩም ደሞ ሳብስክራይብ ክትገብሩ ከለኹም እውን ናይ ደወል ምልክት ብምግባር ቤተሰብ ኩኑ ኩለኩም ፈቱ ኩራት ኣሕዋተይ። ክሳዕ ብራብዓይ ክፋል ንራኸብ። ሰናይ ግዜ ሰናይ ቅንያት ክኾነልኩም እምነ